كاملين شفتوا ديك الفضيحة بلبن في المغرب، وديك الفضيحة اللي دايرين شي ناس، وداك الصف اللي ما باغيش يسالي قدام محل، وكل نهار بنادم شاد الصف ومطايفين والروينه كحلة. واحد ال plan طاحوا عليه الناس اللي عايشين في الامارات، هو plan ذكي كيضحك، ولكن في نفس الوقت مؤسف، حيت هذا ال plan طاري في رمضان والناس واقفين في الصف وصايمين وهذا، ولكن طاحوا على واحد ال plan ذكي. تفرج تفرج. و plan تيضحك، ولكن en même temps كما قلت مؤسف، حيت هاد الناس هادو اللي في الامارات غالبيتهم باكستانيين وبنغلاديشيين اللي مسلمين وواقفين في دوك الصف وفي الصهد. كعارفين الصهد ديال الامارات وشحال، الله اعلم شحال الوقت واقفين. mais راه plan ذكي، بلاص ما يمشي بنادم يوقف يشد الصف، راه proxy واحد يوقف في بلاصتي. تخيل المغاربة يديروها ويديروها الناس ديال Glovo اللي تحية لهم من هذا المنبر هذا. ناس كيخدموا على راسهم و surtout في هاد الشتا اللي كاين هاد الايامات والبرد، قضية ما سهلاش. ولكن تخيل معايا الشوانط غيخواو من دوك الماطر، ياك؟